مساء الفل عليكم. اسرع ملوحة ممكن تعملوها في التاريخ، يعني هقول لكم على طريقة عمل ملوحة كده سريعة جدا جدا وطعمها حلو قوي قوي وبسيطة في الطريقة ومن غير بقى خطوات كتير، عشان ناس كتير قالت لي عايزين حاجة في السريع كده. هنعملها كمان النهاردة مخلية، يعني هسهل عليكم بقى حتة التفصيص الكتير ده، يعني حاجة كده من الاخر الاخر. تعالوا نشوف عملنا الوصفة دي ازاي وايه التريكات اللي هقول لكم عليها النهاردة لأول مرة هتسمعوها. بس لو عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير، تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس على كلمة الكل. ما تنسونيش بقى في كومنتاتكم الحلوة اللي بتشجعني، قولوا لي بقى في الكومنتات بتتابعوا القناة منين، ايه الوصفة اللي عملتوها وعجبتكم قوي قوي، وقولوا لي كمان عايزين ايه الوصفات الفترة اللي جاية. اول حاجة بجيب السمك اللي بعمل منه الملوحة بالشكل ده. السمك بيكون شكله كده، لونه كده، القوام بتاعه بيكون ماسك في بعضه. السمك طبعا يفضل ان هو يكون بوري. بجيبه كده، مش بعمل اي حاجة، مش بفتح بطن السمكة يا جماعة. كل اللي انا بعمله بشيل الخياشيم وبضغط على السمكة كده بالشكل ده علشان السوائل الزيادة تطلع، لكن انا مش بقرب نهائيا لبطن السمكة، ودي اهم ملحوظة. بجيب بقى ملح، يفضل يكون ملح خشن، ملح خشن، وبجيب شطة حرشة بالشكل ده او خشنة زي ما انتوا شايفين كده. بقلب كمية الملح تقريبا تكون كمية الشطة قد كمية الملح مرتين، يعني 4 معالق شطة عليهم معلقتين ملح مثلا، يعني على حسب عدد السمك اللي عندك. واجيب بقى السمكة واكون حاطة فيها مناديل في الخياشيم بتاعتها، مكان الخياشيم بتاعتها لمدة ساعتين. اشيل المناديل بعدها واحط مكان المناديل اللي انا كنت حطاها دي املى بقى ايه، املى ملح وشطه. يعني انا بعد ما شلت الخياشيم ونزلت السمكه على وشها كده، على ظهرها، على بقها كده، في طبق او في علبه نزلت الميه، بكون حاطه مناديل. اطلع المناديل احط بقى الخلطه بتاعتنا واعمل ايه بقى، ابتدي ان انا ارش في كل حته. اجيب كيس كده واحط السمك واحدة عكس التانية، واحدة عكس التانية، وما بين كل سمكة والتانية املى بقى معلقتين كده من الملح والشطة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده بقى نيجي على مرحلة التقفيل. بمسك بقى الكيس دلوقتي، تشوفوا بقى يكون عندكم شوية اكياس كده يكونوا حلوين، بس في الاول بنحط اكياس تكون بيضة عشان ما يحصلهاش اي حاجة. بحط هنا بقى معلقتين زيت، ودول بقى سر الخلطة، يعني عايزة اقول لكم دول بقى اللي بيسووا السمكة. اقفل كويس قوي، ادخل في كيس تاني، امسك الكيس قوي كده، امسك الكيس كده واشده كويس، يعني مخليش فيه هوا يبقى من جوه، واقفل من كيس لكيس، من كيس لكيس، حوالي 6 اكياس كده. وبعد كده بقى اجيب كيس اسود في الاخر خالص، لازم الكيسه تبقى سمرة يعني في الاخر، عشان خاطر ايه، ما تدخلش لا ضوء ولا اي حاجه. الفها كويس قوي زي ما انتوا شايفين، احطها في صينيه واحطها بقى في المطبخ كده لمده اسبوع. في خلال الاسبوع ده مثلا كل يوم بقلبها من ناحية لناحية، قلبتها النهاردة هنا يبقى بكرة اقلبها الناحية التانية عشان السمكة تستوي من كل الاتجاهات. بعد مرور 7 ايام بالظبط تعالوا نشوف ايه اللي احنا شفناه. فكينا الكيسة السمراء بالشكل ده، وبعد كده طلعنا بقى ايه، الاكياس البيضة بتاعتنا. اول ما هتفتحوا كده هتشموا ريحة الفسيخ، هتحسوا كده ان انتوا خلاص دخلتوا محل فسخاني. تبداوا تفكوهم واحده بواحده، بس خلي بالكم الكياس اللي بتبقى من جوه بيبقى فيها زي سائل كده لونه محمر شويه، وريحته بقى تحفه. السائل ده هو اللي بقى تسوية السمك. شايفين السمكه عامله ازاي، حلوه قوي قوي، طعمها جامد جدا جدا، ريحتها يعني رهيبة. تعالوا بقى نشوف هنخلي الفسيخ ازاي، وتعالوا اقول لكم على طريقتي في عمل الفسيخ المخلي، لان في ناس كتير جدا طلبت مني الطريقة، بما انها تحب تعملها بقى، تحب تشيل الفسيخ مخلي في التلاجة. اول حاجه عشان بقى ما نزيطش الدنيا، هحط الكيس اللي كان فيه ميه ده احطه كده على جنب، تمام. بعد كده امسك الفسيخات كده واجيب طبق يكون واسع كده شويه. اول حاجه بعملها طبعا بشيل القشر اللي كان على السمكه، كله بيتشال بكل سهوله. عايزه اوريكم حاجه، ان السمك ماسك نفسه شديد شويه، يعني مش تحسوا ان هو متقطع كده او دايب او بايظ، لا. ليه؟ لان احنا حاطين له تتبيله صح، وجايبين السمك طازه
وشلنا منه السوائل كويس، عشان الحاجات دي يا جماعة هي اللي بتأثر في صلاحية الفسيخ. بشيل طبعا الراس مش محتاجينها، وبشيل كمان البطن عشان برضو مش محتاجينها. وبعد كده ببتدي ان انا اقطع الفسيخ. هوريكم طريقتي في التقطيع. سمك كده، سمك المقص ده انا مخصصاه بقى للفسيخ او للسمك يعني، عشان بقى يسهل معايا. بيكون يعني هاتوا مقص سمك، نقول للراجل عايزين مقص يكون بتاع سمك كده بيكون شديد. بشيل الحتت اللي في البطن دي اللي بتكون غامقه، وبعد كده ببتدي ان انا اجيب الفسيخ اطلعه، وبعد كده ببتدي ان انا اقصقصه بالمقص بالشكل ده عشان خاطر اعمل فسيخ مخلي. بجيب بطرمان كده يكون نضيف عندي وناشف كده وحلو، ما يكونش فيه اي سوائل خالص. بحط في البطرمان كمان عندي كيس بلاستيك عشان خاطر البطرمان بقى ما يكرفش فسيخ خالص يعني، عشان لو حبيت استخدمه بعد كده. بجيب هنا الكيس بحطه جوه البطرمان بالشكل ده، بعبي جواه الفسيخ بالشكل اللي انتوا هتشوفوه. طبعا الفسيخ ده لسه هيقعد كمان 3-4 ايام في الخلطة، عشان كده انا طلعته بدري شوية. يعني لو انتوا هتسيبوه هتاكلوه من غير خلي، هتاكلوه كده على طول، بتسيبوه مش اسبوع، بتسيبوه 11 يوم. لكن لو انتوا هتعملوه مخلي بعد 7 ايام بتخلوه وبتحطوه في البطرمان لمدة 4 ايام تاني. كمان بحط هنا معلقتين كبار من الزيت، وبعد كده ببتدي ان انا اجيب ليمونة كده وابتدي ان انا اعصرها واحط قشر الليمون كمان جوه البطرمان. انا بفضل قوي فكرة ان احنا نعمل الفسيخ مخلي كده ونشيله في التلاجة ونطلعه على الاكل على طول. بصراحة بيكون طعمه احلى وبيكون شارب اكتر من التتبيلة وبيكون حلو جدا. دي بقى المية اللي كانت فين بقى جوه الكيس بتاع الفسيخ اللي احنا خليناه، عشان تبقوا مركزين معايا. بحط المية كده ويعني واغطي بيها الفسيخ خالص، وبعد كده بجيب بقى غطا يكون محكم جدا ما يدخلش اي حاجة. وقبل الغطا بحط كمان كيس كده بلاستيك واقفل كده، وكده يبقى عندنا فسيخ مخلي من اللي بنجيب الكيلو منه بالشيل الفلاني بقى جوه البيت بطريقة سهلة وبسيطة وسريعة. مفيش اسرع من كده فسيخ. اتمنى بقى الوصفة تكون عجبتكم. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش بقى لايك وشير، تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس على كلمة الكل. وتعالوا نشوف الفسيخ بعد مرور 4 ايام بقى شكله ازاي. هيعجبكم قوي قوي، وبعد كده مش هتشتروا فسيخ من بره تاني خالص، بالعكس هتستسهلوا بقى عمايله في البيت. طعمه وريحته ونظافته مفيش بعد كده تاني، وجامد جدا جدا جدا. اتمنى اكون افدتكم النهارده. قولوا لي بقى الوصفات اللي حابين تشوفوها عندي الفتره اللي جايه، وقولوا لي كمان ايه الوصفات اللي تابعتوها وعجبتكم. ما تنسوش تتابعوا صفحه على الفيسبوك، وما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وتعملوا اشتراك تحت الفيديو. هتلاقوا زر كده تدوسوا عليه اشتراك وتفعلوا جرس على كلمة الكل. بألف هنا وشفا. كل سنة وانتم طيبين. ما تنسوش تتابعوا بقى الوصفات، واشوفكم دايما على خير قريب.